يسعد لي صباحكم ومساكم يا احلى متابعين من قناة محمد ستار من مدينة ماردين. انا هلا عم صوركم هذا الفيديو، منطقة بياض سوق بنصيبين. شوفوا هالمناظر الحلوة، هاي بركات عائلية مصطبينات، منطقة بتاخد العقل بالعائلات. هون مثلا مي ماشية، وفي برا مسابح عائلية للنسوان والولاد. بركة كتير حلوة بتاخد العقل. شوفوا هالمناطق، هالخضار، الجبال، ما شاء الله. اللي بحب يستفسر عن هالمنطقة تابعة لمدينة ماردين يكتب لنا بالتعليق، إن شاء الله راح نرد للجميع. هاي فيها السمك كمان. شوفوا هالمناظر الحلوة ما شاء الله، مع هيك نفس أرجيلة وكاسة شاي وشي بياخد العقل. هون صعب شوي تسبحوا لأنه مي ماشية، يعني ما بخلوا حدا يسبح، هي بتحسن تسبحوا بس ما بخلوا حدا يسبح فيها. البياض سو. إن شاء الله إيش في جولات عبساوية راح ننزلكم إياها. بركات غدا مثلا، تشوي، كتير حلوة. أي استفسار أي شيء بدكم إياه اكتبوا لنا، اللي بحب يجي لهون يسألنا بندله عليها. هاي هون هلا مثلا جت عيلة، عائلات، كلها عائلات، الشباب لهم محلات غير، بس يعني منظر شي بياخد العقل. لاحظوا. كلها بركات يعني حلوة شجرية، كلها طلعوا لاحظوا، يعني شجر مغيم عليك. هاي البركات هاي كلها عائلات هون. وفي بركات يعني مو بس هيونة، حسب بقى كل واحد وكيف بحب بركته. في يعني بتقول شي 30 40 بركة، كل مثلا 20 مثلا مصطبانة، هي أعداد، وعلى هذا هو كله. كثير كثير حلوين. يعني هلا بهالشوبات ما في أحلى منه. تعطف في شوبتك يا مشوب. لهون هيك يكون خلص الفيديو. اي استفسار، اي معلومه، اي شيء بتحبوا تستفسروا عن المنطقه هاي اكتبوا لنا بالتعليق، ان شاء الله راح نرد على الجميع. وتحياتي يا احلى متابعين واحلى متابعين محمد ستار، منورين قناتكم صفحتكم. بتمنى من كل شخص عم يشوف هذا الفيديو لا ينسانا من اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. شو حبيتوا اكثر شيء بمحتوى قناتي اكتبوا لنا بالتعليق، وان شاء الله نحن بس مشي حالنا مع وقفتكم جنبنا راح نقدم في عندي محتوى كوميدي حلو، تمثيل ان شاء الله. الله يعطيكم الف عافيه. بتمنى من كل شخص لا ينسانا من دعمه. حبايبي يسعد لي اوقاتكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.